في اليوم الثالث لنا في أملج شاهدنا جانب جديد من هذه المدينة الجميلة، جانب تاريخي يعكس ماضي أملج. تابعوا معي الفيديو للنهاية وراح تشوفون أشياء جديدة عن ماضي هذه المنطقة الرائعة. اشترك في القناة وخلنا نبدأ الفيديو. محطتنا الأولى كانت مبنى الإمارة في أملج القديمة، وهو مبنى له تاريخ قديم. تعرفت هناك على تحف تراثية كانت جديدة علي تماما، ومعلومات أول مرة أعرفها. ب 1304 بنتها الدولة العثمانية، ثم بعد ذلك تقريبا 1337 تقريبا دمر عن طريق القوات البريطانية، وعيد بناؤه عن طريق الشريف فيصل كان الحاكم، واستمر إلى مدة 10 سنوات، وكان يقال له قصر الشريف. ثم بعد ذلك جاء الحكم السعودي وكان مقر للأمارة هنا إلى عام تقريبا 1395. هذا وشو؟ ما أدري والله، حق تعذيب. مو حق تعذيب. هذا الكي. أوه الكي. شوف هذا الختم الرسمي يتشونك. هذه الجبيرة. هذا يحطون فيه طبعا خشب طويل عمود كذا، يكون زارع مثلا نباتات، يطلع ربيع حولها، فهو ايش يسوي؟ يقلع الربيع على اساس انه ما يمتص المويه على الزرع، فسمى مغراب. هذا الوثر الله يكرمك كان يحط على الحمار، وهذا الشداد على الجمل. المبنى هذا له طابع مختلف تماما عن المباني الموجودة في المنطقة المحيطة. بس هذه الكاميرات لحقت عليها يمكن تصغير أنا، هذه اللي ما لحقنا عليها. تخيلوا اني اصور فلوج بالكاميرا هذه، مرة ما يجي. احنا الان على هذا الطعس او الحبل نسميه الطعوس او الحبال احنا في أملج. هذا المنطقة النخيل هذه مزارع النخيل هذه اسمها رفقير. هذه لأن رفقير كانت إطعام للفقير، يعني أخذ الاسم، لأنه كانوا يجون ويتلقطون التمر. طبعا التمر كان نخل طويل في المنطقة هذه، وبعضها كان مسبلين أهلها، فكانوا الناس تجي وتلقط التمر الذي يتساقط من النخل، وسمي رفقير. أشهر أنواع الرطب في أملج البيض، نوعين، نوع بيض يسمى بيض نجمي ويمتاز انه حبته صغيره وطعمه بارد على اللسان وما فيه حروره، والبيض حجمها اللي اكبر منها الثانيه اسمه بيض معرسي وحبته كبيره وفيه زي ما تقول لسعه حراره شوي في طعمه. هذا طبعا بير صالح اللي سميت المنطقه على اسم صاحب البير، طبعا يسميه بير صالح. هذا البير كان مورد أحد موارد المياه، فكانت أهل الحلال الغنم والإبل كانت كلها زي ما تقول ترد المنطقة، ترد هنا على البير، فكانوا يسقون في الجوابي. هذه يسمى جابية، هي بركة صغيرة تسمى جابية، يحطون فيها الموية وتيجي الحيوانات تشرب منها. يطلعون الموية بدلوا يصبون هنا ويصبون طبعا هنا، وتشرب لين ما يسقي حلاله ويصدر الرعاء اللي هي المكان اللي يتبرك فيها الإبل، تجي تشرب وتنوخ هنا، وسميت معطانا الإبل. وجهتنا جاية إلى سوق شعبي هنا في محافظة أملج. نروح نستكشف بعض من الأشياء الشعبية ها هنا. قديما يسمونه سوق الرقعة، يجلب فيها الحطب والفحم. السوق هذا يعتبر واحد من الأسواق القديمة مرة، صح؟ طبعا هذا السوق الرئيسي يعتبر. يقول لك إن الأسواق الشعبية حقت أملج ثاني أقدم أسواق في المملكة. طبعا. هذا سحل صادق زي الحريد اللي وريت فيه، اسمه الحريد رقم واحد. هذا شكله توه فريش يعني. وش فايدته ابو عبد الله؟
انتم الجوع يصدقون ياكلون الناس. على اساس ما فيه ما في طرق حفظ اول، واللي ياخذونه دائما اهل البر او يوكل مع التمر حالي وش اسمه ماله. هذا وشو بتعرفه؟ لا والله ما اعرفه. رايح الصين ورايح شو اسمه هذا. هذه خفاش ولا شيء. تاكل خفافيش ولا شو اسمه. شوف هذه قال لها العكه، هي عباره عن جلد الماعز وهذا ويحفظ فيها السمنه والعسل. لبعته ولا هذا يباع بعكته ولا من دون؟ لا بدون. تفرقها وترد العكه ذا. اغلب البيوت الموجوده هنا كانت بيوت مبنيه باللون الابيض في الزمن القديم، فلهذا ايضا تسمى أملج بالمدينه البيضاء. هذا هي اللون الخارجي، منها الياسه ومنها الطبقه. شو قال لها؟ جص. ما ادري يمديني ادخل ولا لا. اقدم مدرسه في أملج وكانت تسمى بالمدارس السعوديه هنا. طبعا اغلب المباني غير مؤهوله ويبغى لها تصليح واعداد من جديد. بعد زياره أملج القديمه ابو غازي حاب يعرفني على شيء جديد علي اللي هو مربط الفرس. ومربط الفرس هو عبارة عن مزرعة أو منطقة وتوجد فيها أماكن مخصصة للخيول، وهذه المرابط بالعادة تعتني بالخيل لما يكون مالكها مسافر أو ما كان موجود أو ما يقدر يعتني بالخيل بنفسه. هذا أبو غازي، هذا المكان ذا وش هو؟ مربط الحوراء. مربط إيش؟ الحوراء. صغير هذا. والمكان هذا صراحة كان يشبه الفندق بشكل كبير جدا، ولكن فندق للخيول وليس للبشر. ترضى يا سلام. وجهتنا الثالثة والأخيرة كانت إلى متحف من المتاحف هنا في أملج، وهو متحف مجاني موجود في أملج. أي زائر ممكن يجي ويشوف ويتعرف على ثقافة أملج عن طريق هذا المتحف. أبو غازي، وش المكان اللي جايين لما الحين؟ احنا الآن في متحف المناخة اللي هو الدكتور المساعد سلامة فايد الله يرحمه. سماه متحف المناخة نسبة إلى أن المنطقة كانت تنوخ فيها الإبل قوافل الحجيج حينما تأتي لتستقي بالماء من العين بجوار الماء. المتحف هذا كان في منطقة يسمى العين، كان الماء يجري مثل في خندق، ولكنه الآن ضحل الماء وتوقفت. عندنا تقريبا 5 أجزاء، فيها أقسام طال عمرك الأثاث والسيارات والأسلحة والعملات، وطبعا بعد شوي إن شاء الله ناخذكم جولة كاملة على أجزاء المتحف. الملك عبد العزيز عام 1354 طبعا آمر بطباعة عملة، وهي جاية السفينة طبعا يضربونها كانوا في الهند. وجاية ببحر العرب، غرقت السفينة، وهذه قصتها وهذه شهادتها ومترجمة بالانجليزي وبالعربي. هذا اسمه الكنز المغمور. طبعا الغواصين طلعوا تقريبا مجموعة خلوها كهدايا وكذا. هذه السمسمية لازم يشدونها ايوه ولها ريشة. نعم. يستخدمونها تنك يحرقونها على اساس البوية ما تأثر في الصوت. المجالس القديمة كانت بالشكل هذا. شوف الجدران تراب، تلفزيون القديم، الله يا قدمي الفارس الصغير، الزير سالم. حلو انهم محتفظين بالتراث حقهم القديم الى الان. بوريكم سيف غريب جدا، سيف جدا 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 غريب، ما ادري يوقف كذا على سنة واحدة دايم. السيف هذا مهما حطيته يوقف زي كذا. وهنا مكتوب نصر من الله وفتح قريب. عام 86 اللي ناجحين في أملج، اللي ناجحين في المتوسطة. لا السعودية كاملة. السعودية كاملة. وهذا بس أملج هنا. والباقيين لم ينجح أحد. هذه عبارة عن غميمة اللي هي هايد اند سيك بالإنجليزي. مقينة؟ لا الكوفيرة. هذا الكسر من اللحم عليه. هذا كان اسمه جوال المملكة الفيصلية. هذا المملكة ولا هذا الفيصلية ولا
المملكة. البداية. وقد يؤلف الشيء الذي ليس بالحسن، ونستعذب أرض لا هواء بها ولا ماءها عذب ولكنها وطن. وش سبب تسمية أملج؟ هي كان اسمها حوراء أول. والله أملج تغير اسمها حسب الحقب التاريخية اللي عاشتها والأماكن. كان في قديم الزمان ما قبل الميلاد كانت ميناء للأنباط، كانوا الأنباط يكونون موانئ على الساحل، والحوراء مأخوذة من حوار العين. ظلت الحوراء محطة من محطات الحجاج ويمر عليها، لأن البحر كان يلج في كهوفها، تسمع صوت الموج، النوم على صوت الموج. كان اسمها أم الحال. يلج الحالة، يلج البحر في الكهوف هذه ويحدث صوت، جلوف كهوف ويضرب الموج فيها تحدث صوت، إلى أن عاد لاكته الألسن وصار أملج.